أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الدرس الأول: حروف المفردات. ألف ألف، باء أب أب، تاء أت أت، ثاء أث أث، جيم أج أج، حاء أح أح، خاء أخ أخ، دال أد أد، ذال أذ أذ، را أر أر، زاء أز أز، سين أس أس، شين أش أش، صاد أص أص، ضاد أو أو، طاء أط أط، ظاء أو أو، عين أع أع، غين أغ أغ، فاء أف أف، قاف أق أق، كاف أك أك، لام ال ال، ميم أم أم، نون أن أن، واو أو أو، هاء أه همزة أ يا أي